بسم الله النور، بسم الله نور النور، بسم الله نور على نور، بسم الله هو مدبر الأمور. بسم الله الذي خلق النور وأنزل النور على الطور في كتاب مسطور على النبي المحبور. بسم الله الذي هو بالعز مذكور وبالفخر مشهور وعلى السراء والضراء مشكور. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. بسم الله النور، بسم الله نور النور، بسم الله نور على نور، بسم الله هو مدبر الأمور. بسم الله الذي خلق النور وأنزل النور على الطور في كتاب مسطور على النبي المحبور. بسم الله الذي هو بالعز مذكور وبالفخر مشهور وعلى السراء والضراء مشكور. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. بسم الله النور، بسم الله نور النور، بسم الله نور على نور، بسم الله هو مدبر الأمور. بسم الله الذي خلق النور وأنزل النور على الطور في كتاب مسطور على النبي المحبور. بسم الله الذي هو بالعز مذكور وبالفخر مشهور وعلى السراء والضراء مشكور. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. بسم الله النور، بسم الله نور النور، بسم الله نور على نور، بسم الله هو مدبر الأمور. بسم الله الذي خلق النور وأنزل النور على الطور في كتاب مسطور على النبي المحبور. بسم الله الذي هو بالعز مذكور وبالفخر مشهور وعلى السراء والضراء مشكور. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. بسم الله النور، بسم الله نور النور، بسم الله نور على نور، بسم الله هو مدبر الأمور. بسم الله الذي خلق النور وأنزل النور على الطور في كتاب مسطور على النبي المحبور. بسم الله الذي هو بالعز مذكور وبالفخر مشهور وعلى السراء والضراء مشكور. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. بسم الله النور، بسم الله نور النور، بسم الله نور على نور، بسم الله هو مدبر الأمور. بسم الله الذي خلق النور وأنزل النور على الطور في كتاب مسطور على النبي المحبور. بسم الله الذي هو بالعز مذكور وبالفخر مشهور وعلى السراء والضراء مشكور. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. بسم الله النور، بسم الله نور النور، بسم الله نور على نور، بسم الله هو مدبر الأمور. بسم الله الذي خلق النور وأنزل النور على الطور في كتاب مسطور على النبي المحبور. بسم الله الذي هو بالعز مذكور وبالفخر مشهور وعلى السراء والضراء مشكور. وصلى الله على محمد
وآله الطاهرين. بسم الله النور، بسم الله نور النور، بسم الله نور على نور، بسم الله هو مدبر الأمور. بسم الله الذي خلق النور وأنزل النور على الطور في كتاب مسطور على النبي المحلور. بسم الله الذي هو بالعز مذكور وبالفخر مشهور وعلى السراء والضراء مشكور. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. بسم الله النور، بسم الله نور النور، بسم الله نور على نور، بسم الله هو مدبر الأمور. بسم الله الذي خلق النور وأنزل النور على الطور في كتاب مسطور على النبي المحلور. بسم الله الذي هو بالعز مذكور وبالفخر مشهور وعلى السراء والضراء مشكور. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. بسم الله النور، بسم الله نور النور، بسم الله نور على نور، بسم الله هو مدبر الأمور. بسم الله الذي خلق النور وأنزل النور على الطور في كتاب مسطور على النبي المحلور. بسم الله الذي هو بالعز مذكور وبالفخر مشهور وعلى السراء والضراء مشكور. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. بسم الله النور، بسم الله نور النور، بسم الله نور على نور، بسم الله هو مدبر الأمور. بسم الله الذي خلق النور وأنزل النور على الطور في كتاب مسطور على النبي المحلور. بسم الله الذي هو بالعز مذكور وبالفخر مشهور وعلى السراء والضراء مشكور. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. بسم الله النور، بسم الله نور النور، بسم الله نور على نور، بسم الله هو مدبر الأمور. بسم الله الذي خلق النور وأنزل النور على الطور في كتاب مسطور على النبي المحلور. بسم الله الذي هو بالعز مذكور وبالفخر مشهور وعلى السراء والضراء مشكور. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. بسم الله النور، بسم الله نور النور، بسم الله نور على نور، بسم الله هو مدبر الأمور. بسم الله الذي خلق النور وأنزل النور على الطور في كتاب مسطور على النبي المحلور. بسم الله الذي هو بالعز مذكور وبالفخر مشهور وعلى السراء والضراء مشكور. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. بسم الله النور، بسم الله نور النور، بسم الله نور على نور، بسم الله هو مدبر الأمور. بسم الله الذي خلق النور وأنزل النور على الطور في كتاب مسطور على النبي المحلور. بسم الله الذي هو بالعز مذكور وبالفخر مشهور وعلى السراء والضراء مشكور.
نور وبالفخر مشهور وعلى السراء والضراء مشكور وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. بسم الله النور بسم الله نور النور بسم الله نور على نور بسم الله هو مدبر الأمور. بسم الله الذي خلق النور وأنزل النور على الطور في كتاب مسطور على النبي المحلور. بسم الله الذي هو بالعز مذكور وبالفخر مشهور وعلى السراء والضراء مشكور وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. بسم الله النور بسم الله نور النور بسم الله نور على نور بسم الله هو مدبر الأمور. بسم الله الذي خلق النور وأنزل النور على الطور في كتاب مسطور على النبي المحلور. بسم الله الذي هو بالعز مذكور وبالفخر مشهور وعلى السراء والضراء مشكور وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. بسم الله النور بسم الله نور النور بسم الله نور على نور بسم الله هو مدبر الأمور. بسم الله الذي خلق النور وأنزل النور على الطور في كتاب مسطور على النبي المحلور. بسم الله الذي هو بالعز مذكور وبالفخر مشهور وعلى السراء والضراء مشكور وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. بسم الله النور بسم الله نور النور بسم الله نور على نور بسم الله هو مدبر الأمور. بسم الله الذي خلق النور وأنزل النور على الطور في كتاب مسطور على النبي المحلور. بسم الله الذي هو بالعز مذكور وبالفخر مشهور وعلى السراء والضراء مشكور وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. بسم الله النور بسم الله نور النور بسم الله نور على نور بسم الله هو مدبر الأمور. بسم الله الذي خلق النور وأنزل النور على الطور في كتاب مسطور على النبي المحلور. بسم الله الذي هو بالعز مذكور وبالفخر مشهور وعلى السراء والضراء مشكور وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. بسم الله النور بسم الله نور النور بسم الله نور على نور بسم الله هو مدبر الأمور. بسم الله الذي خلق النور وأنزل النور على الطور في كتاب مسطور على النبي المحلور. بسم الله الذي هو بالعز مذكور وبالفخر مشهور وعلى السراء والضراء مشكور وصلى الله على محمد